سلام الزينات، سلام خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا لاباس. تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال ان شاء الله. اخواتاتي، اليوم جبت لكم الطمينه ولا التقنته على الطريقة تاعي انا اللي نديرها، طريقه تاعنا تاع ناس الغرب، ناس مستغانم، نديروها كيما هكا، وكل واحد والطريقة تاعو في الطمينه ولا التقنته، كل واحد كيعيط لها. وهي محبوبه ونبغوها بزاف، نديروها يعني في النفاسات، نديروها كيما هكا نقولوا في المولد النبوي، des fois هكا تبان لك في راسك ديريها للناس اللي عزاز عليك. هذه هي الطمينه تاعنا اللي رايحين نديروها اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتنال اعجابكم ان شاء الله. وان شاء الله هاد la vidéo يدي اكبر نسبه مشاهده ان شاء الله، باش كيما نقولوا حنايا القناة تتحرك معاه. وزيد بزيادة تاني ديروا لي هذاك ال j'aime خواتاتي هكذاك باش la vidéo تطلع شوية وتبان. وهذه هي، على بالكم لازم نديروا هاد المواسم باش وليداتنا دائما يعرفوا بلي كاين مولود النبوي، كاين العيد، كاين كيما نقولوا حنايا ماشي غير العيد الصغير والعيد الكبير، كاين الاعياد، كاين المواسم، كاين عاشوراء، كاين المولود النبوي، كاين يعرفوا حنا كيما نقولوا يعرفوا المراسم تاعهم، يعرفوا واش كاين في الدين تاعهم واش ما كاش. ونبداو نعلموا في وليداتنا تاني السيرة النبوية، نحكوا لهم على قصص الرسول صلى الله عليه وسلم، نحكوا لهم على الصحابة، على غزوات الرسول، نحكوا لهم يعني نجيبوا لهم السيرة النبوية، نجيبوا لهم الاناشيد الدينية، نجيبوا لهم كما يعني الحاجة غير نقولوا حنايا على الرسول صلى الله عليه وسلم، الحاجة المليحه نعلموهم في كل. نقولوا حنا ما عندكش كاع الوقت باه تهضري مع وليداتك، بصح ربي راه عطينا هذه الفترة، هذه الفترة تاع زيادة الرسول عليه الصلاة والسلام، نقطبوا وليداتنا ونحدثوهم على الرسول، على الغزوات اللي دارهم الرسول، على زوجات الرسول، على بنات الرسول عليه السلام، نحكوا لهم، نجيبوا لهم الدين تاعهم، نعلموهم هكا. الطفل تاعك يعرف الدين تاعو، ماشي يقعد هكا مودر غدوه في l'école يقولوا ما هو المولد النبوي ما يعرفش، السيرة النبوية ما يعرفش، عرف الرسول صلى الله عليه وسلم ما يعرفش، ام الرسول ما يعرفهاش، اب الرسول ما يعرفهاش. هنايا تعلمي الابن تاعك، تقولي له الرسول عليه السلام شكون هو ومن القبيلة الفلانية، والام تاعو امينه، والاب تاعو عبد الله، وكيما هكا، وهي فيها وفيها، يعني تقعدي فيها وفيها. نبداو بسم الله على بركة الله. وحباباتي ما تنسوش تصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، ويربح من صلى عليه. هنايا كما قلت لكم انا جاية ندير الطمينه تاعي بالسميد المتوسط. هذا السميد راكم تشوفوا فيه سميد متوسط. انا هاد الخطرة شريت تاع الميزان. شوفوا السميد تاع الميزان لازم تغربليه، خاطر شوفي نصت فيه واحد الحجرة من تاع السميد، السميد شغل مكلوت. لازم السميد تاع اللي تشريه هذا تاع الميزان غربليه، ما ديريش كيما هكا، ماشي غير تجيبه من الشكاره تروحي تفرغيه وتبداي تخلطي، لا. ونسحق يعني المواد الاساسية: السميد والعسل والدهان. العسل سي يكون شوية خفيف، ماشي من هذوك الثقيل الثقيل يعجل لك الطمينه تاعك وما تجيش بنينه. شريه شوية خفيف، يعني spécial تاع الطمينه. ولا هذا والدهان sole، انا نبغي ال sole ولا نبغي ماما نخدم بيهم، ما نكذبش عليكم، انا هادو زوج صوالح اللي نبغيهم ونبغي نخدم بيهم خواتاتي. والسميد كما قلت لكم السميد المتوسط، ماشي ديري داك الخشين الخشين ولا ديري داك الرقيق يتعجل لك، لا، هذاك يدور في l'estomac وما المقنته تاعو ولا الطمينه تاعو ما تجيش شابه. ايوا هذا هو السميد اللي راني رايحة نخدم به ان شاء الله وباذن الله سبحانه وتعالى. انا هنا رايحة نحير السميد، جبت المقله تكون شوية ثقيلة، ما ديريش مقلة خفيفة ولا طاجين خفيف. الا ما عندكش ديري كيكوطه، كتبي cocotte-minute وديري فيها. هنايا كما راك تشوفي جبت المقله تاعي هذه ثقيلة، درت السميد هنايا وراني نحير فيه. كاين اللي فوروه ومن بعد يخلوه يبرد ومن بعد يحمصوه كيما هكا. انا لا، انا ما بغيتش نفوره، بغيت نديره كيما هكا في المقله، نقصت النار وغير وحده وحده، وقعدت هكا نحمر فيه غير بشوية بشوية حتى يدي هذاك اللون الذهبي تاعو. انا ما نسحقش هذاك اللون اللي يكون احمر احمر بزاف، لا، خاطش الطمينه تاعو ما تجيش شابه وما تجيش بنينه، كي تبداي تاكلي فيها تستبنيها شغل محروقة. انا بغيتها غير كيما هكا تدي داك اللون الذهبي، شغل الحبة تاع السميد طيب لك بصح ما تنحرقش. تطيب وتجي طرية، بصح شيله تقعد لك هكا يعني اللون تاعها ذهبي، مع اللي كي ديري لها العسل وديري لها المكسرات وديري لها تجي هذيك هي la couleur تاعها تتبدل وتجي هذيك هي. خاطر كون تحرقيها وديري لها العسل تجي شغل حمراء، داك الحموريه تزيد على داك الحرق تاع السميد، ما تجيكش شابه والمنظر تاعها ما يجيش شباب. ما يقول لك العين تاكل. هنايا بعد ما خيرت تاكل قبل الفم، جبت واحد الزلافه عينينا ياكلوا قبل فمنا. هذه كيما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد لا كان عندك شوية حبيبات محروقين، ما كانش عندي كرتون غربليه، ولا كان عندك كرتون ولا كنتي كيما نقول لك حيرتيه غير كيما هكا على حبه وحده. بصح انا ما كانش عندي خليه عادي، ما تغربليش. بصح الا شتي روحك المقله نحرقت لك وعطات لك الشياط وداك السميد نحرق لك، غربليه خلي غير هذاك الابيض وهذاك المحروق قلعيه، parce que ما نسحقوش وما عندنا ما نديرو به. هذه هي، وهذا هو السميد تاعي بعد ما حيرتوش وكي جا شباب، يعني جا la couleur تاعو ما شاء الله. راني قدمت لكم كاع الكاميرا باش تشوفوا كي la couleur اللي يديها باش يتحمر. نجو هنايا خلينا السميد تاعي يبرد، وجيت هنا باش يعني نخدمه. عندي هنايا شوية تاع ال pistache مطحون، عندي شوية تاع اللوز، عندي شوية تاع القرقاع، شوية noix de cajou، عندي شوية تاع حلوة الشام، كاس عسل، وكاس تاع margarine ramollie ماشي دايبه، وعندي هنايا تاني نفس الكمية كاس تاع gaufrette مطحون. gaufrette ملي تطحنيه ديريه في ال congélateur باش ما يقعدلكش ديك la crème تاعو، ما تعجلكش هذه السميد تاعك كي ديريه. ايوا نظن كيما هكا راني نهضر راكي تفهمي فيا ان شاء الله يا ربي. ودائما كي ديري الدهان نقصي شوية على العسل، خاطرش علاه باش ما الليدام ما يطلقلكش على العسل. هذه هي. انا شوفي ديري الدهان تاعك، قلت لك ما يكونش دايب، ما تذوبيش، parce que الا ذوبتيه ودرتيه هكا مايه غادي يطلق لك كاع المقنته تاعك وما تجيكش شابه وتجيك ميدمه، وداك الزيت يخرج لك كاع من الفوق، يعني ما تجيكش شابه. هكا كيما راكي تشوفي راني درت هذاك الدهان، وداك العسل نقصت منه، ما درتوش كاع، نقصت منه قد زوج صباع. دائما العبر تاع الدهان يكون اكثر من العبر تاع العسل كيما قلت لكم. شوفي العسل انا نقصت منه، ما درتش كامل الكمية باش ما يلعبليش، باش الزيت ما يخرجليش ويلعب لي فوق الطمينه تاعي ولا المقنته تاعي. كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة نكملوا حنايا هذا العسل والدهان، ندوبه فوق النار، نخليه يذوب شوية، يعني يدي هذاك يذوب، ماشي يذوب حتى يغلي، لا ذوبيه انتي، ذوبيه ماشي تخليه يذوب روحو حتى يولي يطبخ. هنايا بعد ما ذاب العسل وهذاك الدهان، شوفوا قعدوا دوك الحبيبات هكا، نزيد له هنايا الكمية تاع حلوة الشام. هنايا كمية زيادة تاع حلوة الشام، انا درت كمية مليحة parce que علاه باش الطمينه تاعي تجي شابه وتجي بنينه. هنا دروك باش تذوبيها هكا ماش راح تذوب لك، لازم نضربوها بال bras mixeur ولا ديريها في ال hachoir، ولا المهم حاجة اللي تطحني بها وتذوبي بها هذاك الخليط هذاك. وهذيك حلوة الشام لازم كاع تذوب، ذوبيها غاية الغاية بال mixeur. هنا ضربيها مليح مليح بال bras mixeur كما راكي تشوفي، تنتحصلوا على هاد الكريمة، توليك شغل كريمة وتجي ما شاء الله، يعني تجي شابه ما شاء الله. هنايا بعد ما طحنت ميكسيت كاع هذيك la crème هذيك، ولات لي تحصلت على كريمة تاع حلوة الشام كما راك تشوفي. درت لها ال gaufrette ثاني، تبغي ديري الكاس كامل، تبغي ديري نص الكمية، parce que انا رايحة ندير هنايا طمينه بالعاديه كيما هكا، وراح ندير طمينه بالشوكولا ثاني، تجي شابه شابه ويبغوها الدراري يموتوا عليها. ونتمنى من كل ام عندها وليدات وعندها عائلة، سواء كانت كبيرة سواء كانت صغيرة، ديري هاد الصويلحات لوليداتك وفرحيهم بهم، خاطرش علاه يجي نهار دوك الدراري اللي يكبروا وكل شيء يبقى ذكريات. نتمنى من كل ام تخلي ذكريات مليحة لوليداتها، وكل ام تخلي ذكريات اللي ولادها يفرحوا بهم. يقول لك ماما كانت دير لنا المولود النبوي، ماما كانت دير لنا عاشوراء، ماما كانت دير لنا العيد الصغير، ماما كانت دير لنا العيد الكبير. هذه هي خواتاتي. ماشي زعما كاين بعض الناس يقول لك باللي لا ما نديروش، يبداو يفتوا، يبداو يقول لك لا ما نديروش، لازم. لازم كيما نقولوا حنايا المولد النبوي بكري كانوا جدودنا يديروا، حنا دروك ما نديروش. هي لا ماشي شرط حنا رانا نبدعوا، ولا حنا تبعنا اماتنا وتبعنا جدودنا وتبعنا هاد العادة ما نقطعوهاش. وهي شايله هذه عادة غير تاع ماكله، ماهيش عادة زعما نقولوا حنايا ماشي مليحة، عادة تاع ماكله اللي الدراري ياكلوا ويفرحوا، وتهضري لهم على زيادة الرسول، تهضري لهم على السيرة النبوية، تهضري لهم على الصحابة، على الانبياء، تجبدي لهم كاع القصص هكاك شغل تربي لهم واحد المحبة، وتربي لهم هكا يولوا متشوقين لهذيك، ماشي متشوقين باش ياكلوا، متشوقين باش تقعدي وتهضري معاهم، ومتشوقين باش تقعدي وتحكي لهم، وباش تعطيهم القصص، وباش تغني معاهم هذوك الاناشيد، وباش تحدثيهم بزاف صوالح تتحدثي فيهم على السيرة النبوية، تعطيهم نقولوا حنايا خصال الرسول عليه الصلاة والسلام، كيفاش كان حنين، كيفاش كان انسان صادق. عطيهم غير حاجة اللي تدخل لهم في رسانهم، ما تعطيهمش حاجة كبيرة عليهم ما يطيقوش يفهموها. انتي روحي لهم غير مع الحاجة اللي نقولوا حنايا تجي على حساب عقلهم، على حساب رسانهم، ويفهموها ويرفدوها. الرسول عليه السلام كان صادق، كان امين، كان يعني كان محب للخير، كان يحب الفقراء، كان يوصي على الجار. كاين تعطيهم بزاف صوالح هادو يدخلهم في رسانهم، ما تروحيلهمش تي حاجة كبيرة عليهم ما يطيقوش يستوعبوها ولا. وهنا نعطيكم المكون السري هنا باش الطمينه تقعد طرية. هنا باش الطمينه تقعد لك طرية، تقعد لك حتى سيمانه طرية، ما تيبسلك ما تتعلك ما والو. هنايا ديري لها الحليب، ديري لها الحليب. هنا درت قد 4 مغارف تاع حليب، نتيا والكميه اللي درتيها، درتي بزاف كثري الحليب، ديري حتى 5 مغارف 6، درتي نقولوا حنايا شوية ديري 4 مغارف. انا هذه درت كاسرونه كما راكم تشوفوا، كاسرونه درت فيها 4 مغارف تاع حليب حتى ل5، ديري من 4 حتى ل5. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله هاد الكيفية تعجبكم، واللي ما كانش تعرف ديرها ان شاء الله تولي تعرف ديرها. وثاني مادامنا في الدنيا عايشين ومادامنا حيين مادامنا نتعلموا، parce que هذه هي الدنيا، مادامنا نتعلموا ومادامنا يقول لك الودن عمرها لا تشرف، مادام كي تسمعي مادام كي تتعلمي. البنادم الحياة تكمل والدنيا تفنى ويموت، ولكن تبقى الحياة تتمشى، يبقى الحياة تتمشى، وتبقى الانسان يتعلم، ويبقى الانسان كل خطره يخرج لك خرجه جديدة، وكل خطره تعلمي طياب جديد، كل خطره تعلمي تسمعي هضره جديدة، وكل خطره كل خطره تعلمي حاجة جديدة فيها وفيها وفيها. هذه هي خواتاتي. وهنايا خليتها ريحت شوية، ومن بعد درتها في دوك الطباسه كما راكم تشوفوا هكا. وجيت هنايا عندي هذا الطابع تاع la pâte amande، هذا نخدم به la pâte amande تاع في الحلويات. جيت ندير به دوك النجيمات كيما هكا. هيا وانت يبقى عندك الاختيار، يعني تبغي ديري دويره، تبغي ديري شغل شجرة، تبغي ديري هكا على شكل نجمه، انت والاختيار يبقى عندك، يعني الحاجة اللي عندك ديريها. هذه هي، من كما نقولوا حنايا ما نفرضوش عليك شا ديري ولا ديري كيما انا، ولا انا ندير كيما واحدة اخرى، ولا انا الحاجة اللي عندي نديرها. المهم يكون ندير الفال، المهم ندير الفال لوليداتي، والمهم ندير الفال للزوجة تاعي وبنياتي، وكوزينتي تبقى دائما حامية. يعني ندير هاد الصوالح ما نكذبش عليكم، انا الصوالح هادو نديرهم، ندير العشاء تاع المولود، ندير الحفلة يعني بيناتنا في داري تاع المولود. الصوالح ما نقطعهمش الحمد لله يا ربي. كنت نديرهم في دارنا مع ميمتي الله يرحمها، كنت نديرهم مع عجوزتي الله يرحمها. عندك عجوزتي انا كانت تشري قش جديد للبنات، مي كانت عجوزتي حيه كانوا عندي زوج بنات، كانت تشري لهم القش جديد تلبسه لهم وتقول لي دير لهم الحنة وما تقطعش ديك العادة. وثاني ميمتي الله يرحمها ثاني كانت دير العادة تاع المولود النبوي، كانت دير ثاني الغدوه من داك التريد، ودير دير السفنج ثاني التريد، ودير السفنج ودير هي. وهذه هي، وكل واحد على حساب مقدوره وعلى حساب اللمة اللي عنده وعلى حساب العائلة اللي عنده. هذه هي، وان شاء الله تعجبكم الكيفية وتعجبكم الطريقة، ونقول لكم صحة مولودكم وتعيدوا ان شاء الله كما نقولوا. كما قلت لكم كل واحد على حساب مقدوره على حساب الحاجة اللي طاق عليها. المهم نديروا حاجة نفرحوا وليداتنا. هذه هي، ما عندكش نقولوا حنايا كاع الامكانيات، ديري غير الطمينه العادية عادي. سميد وزيدي معاه ال gaufrette، يعني راه رخيص ماشي غالي. وهادو كاع اللي شريتهم كما راكم تشوفوا قد 10,000 10,000 10,000، هادو كاع noix de cajou، القرقاع، اللوز، كاع تشري قد 10,000 ولا 15,000 نتيا وكي تبغي يعطيك، يعني حاجة اللي تقوليها له يعطيك. تبغي 20,000 يعطيك 20,000، تبغي رطل يعطيك رطل، تبغي كيلو يعطيك كيلو، نتيا ومقدورك، نتي والحاجة اللي طيقي عليها والمقدور تاعك. هذه هي خواتاتي، هي كل واحد يدير على حسابه، وكل واحد يدير على حساب جيبه، ما يكلفش روحو. كاين اللي يديروا الرفيس ويديروا الطمينه. انا رفيس ان شاء الله انا راح نديره باذن الله، باذن الله غدوه ان شاء الله بربي راح ندير شوية تاع رفيس، ماشي بزاف، نديري قد زلافه هكاك. وهنايا رايحة ندير الطمينه تاع الشوكولا نفس الطريقة اللي درناها مع الاول، يعني هذيك السميد عفوا هذاك العسل والدهان وحلوه الشام، زدت معاهم السميد ونزيد معاهم تاني شوكولا اوبتيلا، معاهم قد زوج مغارف هكا تاع اوبتيلا كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة هذه. هنايا قد زوج مغارف تاع اوبتيلا، ونزيد معاها قد زوج مغارف صغار ولا مغرف وحده كبيرة تاع شوكولا كاكاو، يعني غبرة شوكولا كاكاو غبرة. تخلطي كل شيء بهذه الطريقة هذه، كل شيء خلطيه هكا. ومن بعد يعني وزيدي الحليب، يعني الحليب كما شفتيني في الاول درت الحليب هو الاول. علاه ما بغيتش نديره مع الشوكولا؟ parce que شغل تولي la couleur تاعها كلير. انايا بغيت نديره مع الاول باش يدخل في السميد هو الاول، ما يدخلش في الشوكولا. وال gaufrette تاني كان مخلط معاها، يعني الكمية اللي بقات تاع ال gaufrette راني درتها في هذه تاع الشوكولا. وهنا كما راك تشوفي درت زوج مغارف صغار تاع شوكولا كاكاو ولا مغرف كبيرة تاع شوكولا كاكاو. قلت لك هاد المقنته هادي ولا الطمينه تجي بنينه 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 وتجي تهبل والله العظيم. شوفي تهبل، اللي باغية تسمان تاكلها غادي تسمان، ما كاش نقول لكم دير الخدود ودير تاني. ومليحه للدراري تاني، مليحة لهم بالبزاف، surtout الا عندك دراري صغار هكاك نقولوا حنا ماشي جايبين رواحهم شوية ناقصين وكاع، ديري لهم هذه تاع الشوكولا هذه تشوفي منها تعجبهم يولوا ياكلوها، ومنها يصيبوا رواحهم ويزيدوا في ال poids، surtout الدراري. قلت لكم انا زدت السميد كما شتي السميد هكا، وخلطيها مليح، ماشي تخلطيها حتى تولي يابسة وما تخليهاش تولي جارية. ايوا انا جبت الطبسي تاعي باش نفرغها ونوريها لكم في صحن التقديم ان شاء الله. تاني نفس الديكور اللي درتو، يعني بهذوك الصوالح اللي عندي، ما عنديش حاجة واحدة اخرى à part اللوز وهذاك noix de cajou والقرقاع، هذاك ال pistache هذاك طحنتو واحد شوية، شريتو هكاك بصح انا طحنتو ما شريتوش مطحون هكاك، علاه ما عطاش ديك la couleur pistache كاع، parce que هنايا قلت لكم انا طحنتو هذاك اللي يتباع فيه ال colorant هذيك هي تجي la couleur تاعو pistache بزاف. وانا هذا راني خدمته وحدي كما راكم تشوفوا هكا، اطحنته وراني نديكوري فيه في الطبسي تاعي. دوك نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم ان شاء الله. هنا كما راك تشوفي زوقت هذاك الطبسي، قلت لك بنفس المكسرات اللي كانوا عندي هكاك. انا كي نشريهم الحق عندي البنات ياكلوهم اللي ما يخلوهمش، كيما noix de cajou كيما داك القرقاع وكاع ياكلوه لي. هو زعما هاد الصوالح ملاح للطفل، علاه ملاح للذكاء تاعو، ملاح للمخ، ملاح للعظم، ملاح للسنان كي يكونوا صغار، يعني يبدا يعني يتربى ياكل هاد الصوالح، يعني ملاح للعظم. علاه يقول لك المكسرات ملاح، اللوز مليح، noix de cajou مليح، هاد الصوالح كاع مفيدين لجسم الانسان. شو ولا من حاجة ولات غالية، الواحد ما ولاش يطيق يشري كمية كبيرة، surtout اللي عنده دراري بزاف، والله غالب ما يطيقش، الله غالب هذه هي الدنيا وهادو هما حوالها كما يقولوا. حنايا معاها غير بشوية ولا حساب مقدورنا ولا حساب الحاجة اللي نطيقوا عليها. هذه هي خواتاتي، ما نكلفوش رواحنا، المهم نفرحوا وليداتنا بابسط الاشياء، يعني بحاجة قليله فرحي بها وليداتك. هذه هي، وهذا هو. ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم، وان شاء الله تنال اعجابكم خواتاتي، وان شاء الله ثاني ما تبخلونيش بداك ال j'aime. وهذه هي.